مرحبا، كيفكم؟ طبعا اليوم حابة لكم انه انا محتواي مو طبخ، انا محتواي عائلي، بس طبعا لانه يعني بسبب الظروف اللي عايشينها انه الروتين يومي هو نفسه. انا نزلت لكم روتيننا كيف بنقضي النهار، وبسبب انه شغل جوزي بيجي متاخر وهيك، فاكيد يعني الروتين نفسه رح يضل، فما في شيء غير. فلهيك بنحب نشارككم شغلات بسيطة، يعني طبختنا، شو اكلنا، لما بنروح مشوار بنحب نشارككم المشوار اللي رحناه هيك. واليوم بدي اشارككم معي طبختي. طبعا اكثر شيء يعني انه بنغير فيه هو الطبخة، فلهيك يعني روتيننا نفسه انه الصغار عم يلعبوا، ترتيب البيت، تنظيف، جلي، هذا كلياته متعودين عليه. اهم شيء حسن انه بس شافني رح تبلش بكي، هاي اهم شيء. تعال. انت واحد انا يا حلوي. طبعا هاي حسوني شفاء من النوم، بس شاف الكاميرا حسوني بيضحك هيك لا اراديا يعني. اهم شيء ببرونته. طبعا عملت له كوكتيل كنت حاطه بالببروني. طبعا انا لما يكون عندي خلاط اي شيء يعني بيصعب علي انه طعميه لصغير او انه هو ما بيرضى ياكله، فبعمل له اياه بالخلاط وبحط له اياه بالببروني. وهي اليانا، دي هاي اليوم بحبكم. هاي شنطايتها لإليانا مشان بكره بس صارت كبيرة بدها تروح على المدرسة. أخذي معي حسوني شيء كبير هيك مثل اللي هو معي المدرسة. تروح مع إليانا على المدرسة؟ وهلا بدنا نبلش بالطبخة. يلا. هون عندي العديس، هلا بدنا نغليه نسلقه. طبعا انا منقعته من قبل بوقت من الصبح لانه ناوي اليوم اطبخ مجدرة يعني، فلهيك نقعته وتركته وهلا بدنا نسلقه. هلا يا جماعة مثل ما شفتوا استوى العديس عندي. هلا بدي اشيل شوي للاولاد لاليانا تاكلوا هيك، وبعدين رح احط البرغل فوقه. طبعا انا كمان كتير بحب العديس اكله هيك. طبعا وهون يا جماعة انا عندي كاسة ونص برغل، غسلتهم نظفتهم، بدنا نفضيهم فوق العديس. شو عديس؟ شو هذا؟ اسمه عديس. عديس مجدر هذا ماما. ماما تومتو. شو تومتو؟ هيك تمام، بس تثبت المعلقة معنا هيك يكون الوضع تمام. فهلا يا جماعة بعد ما عرفنا انه الوضع تمام والمعلقة عم توقف معنا هيك، بدنا نحط لهم ملح ونغطيهم نتركهم يستووا على مهلهم. هلا بدنا نملح، بسم الله. طبعا بس هو لو فينا ندوق اذا بدهم ملح او لا، يا نحط لهم يا لا، بس يلا هلا غليهم على البرغل بنشوف. لما تستوي المجدرة فبدي كت معاكم السلطة. صحتين يا ماما. طبعا اليانا عم تاكل عديس وحسن عم يلعب بالالعاب. استغليت الفرصة انه ما شافني حسن، لانه اذا شافني حسن فوريا بيبكي. نعم ماما. ايه روحي يلا ماما، كلي بالمعلقة روحي. يلا خليها تاكل. طبعا انا عندي مخلل، هلا رح ناكل مخلل حتى المجدرة، بس انه عندي هدول الخضرة انه البندورة والخيار صار لهم فترة منيحة، فلهيك كان في جزء منهم منزوع، فكنت بعملهم قبل ما ينتزعوا كلهم. حرام حرام اني كبهم. نحن قليل هون بالبيت حتى ناكل انه هيك بندورة او خيار انه لحاله، الاولاد ايه بطعميهم احيانا خيار، بس بندورة لا. بالاخص انه الدنيا شتوية والواحد ما في يضل يغسل، ايه فلهيك انه يعني مستغناي هلا عن اني اخلي الاولاد ياكلوا شيء لحالهم، لانه بيعبوا الدنيا بصير ثيابهم كلها بدها غسيل، والمكان محل مقعدين كله بده تعزيل، ايه فلهيك يعني مو شيء ثاني. بس اكيد بالصيفيه بصير اعطيهم فواكه، بعطيهم اي شيء بياكلوه لحالهم غير هلا. هلا انه لا معتمدة كل شيء انه بدي طعميهم اياه، انا بطعميهم بايدي، واكثر الاحيان يعني بطعميه لحسن انه بالببروني، بعمله بالخلاط وبحط له بالببروني، بسبب انه الدنيا شتوية وبرد، وانا اكثر حدا بالدنيا كلها بكره الشتوية والبرد.